الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله والسداد في العمل والقول. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. إخوة الإيمان، إن من آيات عظمة الله جل وعلا اختلاف الليل والنهار وتقلب الأيام والشهور وتغير الفصول والأعوام، وفيها عبرة لمن اعتبر. يقول تعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ومن تأمل الحكمة البالغة فيما خلقه الله في هذه الدنيا ليعلم أن فيها من النصب والشدة ما يذكره بأنها دار ممر ولا دار مقر، ومن ذلك هذا الصيف والحر واختلاف الفصول. عباد الله، نحن نعايش فصل الصيف حيث الحر اللاهب والشمس الحارقة، والحر ابتلاء من الله لعباده، إلا أن المؤمن لا يمر عليه زمان دون تفكر ولا ساعة دون تذكر، إذ قال تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ومن سنته صلى الله عليه وسلم تذكير أصحابه أحداث الآخرة بما يرونه من أحداث الدنيا. ففي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ناركم هذه التي يوقد ابن آدم جزء من 70 جزء من حر جهنم. قالوا: والله إن كانت لكافية يا رسول الله. قال: إنها فضلت عليها ب99 جزءا كلها مثل حرها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب، أكل بعضي بعضا. فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. متفق عليه. والحر هو ابتلاء للعباد لينظر كيف يعملون. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج بأصحابه في غزوة تبوك كان الحر شديدا فتخلف المنافقون، وقال بعضهم: لا تنفروا في الحر. فرد القرآن عليهم: قل نار جهنم أشد حرا. فعلى المؤمن المطيع بربه أن يطيعه في الحر إلى الجمع والجماعات وطاعات ربه في الصيام والصلوات، وتوزيع ما يقي الناس من شدة الحر من الحوارج والضرورات. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على محمد المجتبى وعلى كل من تبعه واقتدى. وبعد، فاتقوا الله عباد الله، واجعلوا الصيف والحر بابا واسعا للمعروف والإحسان بالعمل الصالح والصدقة الجارية، بحفر الآبار وغرس الأشجار وتسبيل البرادات في المساجد والطرقات، وسقي الماء لكل إنسان وحيوان، ففي كل كبد رطبة أجر. وفي الصيف يستشعر العاقل نعمة الله عليه من لباس وظل وماء بارد. قال تعالى:
وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر فلقد هيأ الله لعباده الآن من أسباب الراحة ما لم يهيئ لمن كان قبلكم. يقول خادم الرسول انس رضی اللہ تعالی عنہ كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فيضع أحدنا طرف الثوب من شدة الحر في مكان السجود. رواه البخاري. فهذه النعم تستوجب الحمد والشكر. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظل عرشك. اللهم قنا عذاب السعير وقنا عذاب السموم واصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. هذا وصلوا وسلموا على خير الأخيار محمد الرسول المختار. وقد أمرتم بذلك من رب الأبرار. فقال عز من قائل كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلى آلہ واصحابہ اجمعین وارض اللہم عن الخلفاء الراشدین ابی بکر وعمر وعثمان وعلی وعن سائر صحابۃ نبیک اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. تعادلوا عباد الله فإن الله أمر بقوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.